بص انا هحط بقى على الوش معلقتين قشطه كده. بصوا ادي واحد اتنين. مساء الفل. النهارده الكسبانه الثالثه شيف سمر هتعمل لنا رز معمر. هنعمل النهارده رز معمر بالقشطه جامد جدا بطريقتي بقى، مش بطريقه شيف عاطف. انا بعمله جامد جدا، يعني معروفه بيه بصراحه في شغلي يعني. يلا بينا نبدا. هنعمل رز معمر النهارده، بس ايه حدوته. بصوا كده، احنا غسلنا الرز طبعا. يعني مثلا الطاجن الكبير ده ياخد نص كيلو، ويعني وزياده شويه، بس المعيار المظبوط نص كيلو علشان ما يطلعش طري طري من النص، او مش مستوي يعني. ومعانا القشطه. بصوا، اول حاجه احنا غسلنا الرز خلاص تمام. هنجيب بقى القشطه دي، قشطه بقى وش اللبن، القشطه من عند اللي هو الفلاحين الجمال دولت. الحاجات دي بتبقى عندهم خطيره جدا. بعد كده هنحط الرز. احنا حطينا قشطه في ارضيه الايه، القارب. هنفرد الرز كده تمام. وبعد كده هنحط اللبن بتاعنا، معيار اللبن يا دوبك هنغطيه. يعني ايه، هوريكم دلوقتي لحد مثلا كده زي الفل، يعني قبل الرز بصبعين. بعد كده نحط الزيت عشان يخليه كده ايه، طالع مفلفل. هنقلب بقى كل القصه دي، حاجات القمر دي. ونسيب بقى الملح ايه لشيف عاطف. وفي الاخر انا هحط بقى شويه ملح عشان هي الحلقه بتاعتها وهي خلصت الحلقه اصلا، فانا هحط شويه ملح وليه كفايه بقى. بص انا هحط بقى على الوش معلقتين قشطه كده. بصوا ادي واحد اتنين. تمام. السلام يا دي يا نسيب بقى حدو. الباقي لما تطلع من الفرن بنحطها في الرز. ماشي. اوكي. ونسيب الباقي. هنسيب بقى المعلقتين دول لما تطلع من الفرن هنحطها على الوش، يبقى كده ايه، قشطه تحت وقشطه في النص وقشطه على الوش. صباح الفل. عملت ايه النهارده؟ عملت رز معمر، بس ايه حدوته خالص. ايه، جاهزين يا جماعه. الملح هدخل الطاجن ده بقى ساعه على 180 وهبص عليه. بسم الله. احطه في النص. شويه رز معمر بس ايه، حدوته. ايه رأيكم؟ وهو سخن بقى، اول ما طلعناه من الفرن نحط معلقة قشطة. هو سخن على طول، يعني لسه طالع اهو، عشان القشطة تسيح. انا بحب ادوق. اوكي، ندوق بقى، نطلع كده. بصوا الجمال، بصوا، قمر قمر. بصوا، انا هدوق بقى، هدوق الملح اللي الشيف عاطف حطه. بسم الله. امم حدوته.